السلام عليكم. نحاولو نديرو التتمة ديال هاد الدرس ديال هادا دو فونكسيون لينيير. تسمحولي راه الفيديو تيتقطع عندنا. مهم شرحنا هاد البارتي هادي، دابا وصلنا فونكسيون لينيير ديفينيسيون اي نوتاسيون. هنا سوا ان نومبر فيكسي، تناخدو واحد العدد فيكسي يعني ثابت en association à chaque nombre x, un nombre ax appelé image de x. يعني هاد ax قالك هو تتسمى هو الصورة ديال x. On définit une fonction linéaire de coefficient a. On notera cette fonction f دو بوان ديال الشرح اكس تعطينا ا اكس كيما قلتلك. راه بغا يقولك هنا اف دو اكس بين قوسين تتساوي لنا هي ا اكس. صافي كيما قالك هنا هاد ا اكس هي الصورة ديال اكس، هاد ا اكس هي الصورة ديال اكس. حنا نشوفو اكزومبل عندنا هنايا l'image de cette fonction. L'image de cette fonction. مزيان. l'image de cette fonction حنا نهضرو عليهم. سمحوليا. دو x sera notre f de x. Remarque, عطاونا واحد الملاحظة. remarque. La fonction linéaire f traduit une situation de proportionnel et le nombre est appelé le coefficient est proportionnel. هنا راهم عطاونا هاد اكزومبل باش نزيدو نفهمو مزيان. اكزومبل دو فونكسيون لينيير. اكزومبل سوا لا فونكسيون سوا اف لا فونكسيون لينيير de coefficient 2. On la notre f تعطينا x تعطينا 2x. هنا alors l'image de 5 et f ها فوالا كيما قالك l'image de 5 الصورة ديال 5 هي f ديال 5 est égal à جوج. عودنا هنا x هاد الخمسة هادي راه عودناها ب x. هنتلاحظو معايا جوج هي هادي ياك، وهاد x هنا فين ما كانت هنا كانت عندي x ياك، هنا حطيت في بلاصتها 5. ولا حطيت هنا 5 خصني نجي حتى هنا نحط 5. هادشي اللي عطاتنا f دو 5 إتيكال 2 فوا 5 إتيكال 10. مزيان، يعني الصورة ديال 5 هي 10. جينا للطابلو، ها هي اكس ها هي اف دو اكس. كيما قلت لكم عوضنا هاد الاكس هادي عوضناها ب5 عطاتنا 10. ها هي 10 هي الصورة ديال 5. صافي حطيناها في نفس لوكا. ها اكس عوضناها ب5 هي قلنا اكس عوضناها ب5. ها هي اون فاس مع 5. شوف اف دو اكس هي 10. صافي هي الصورة. مزيان. ليماج دو موان 3 هادو راهي اكزومبل عطاوهم لنا امثله، ماشي تبقاو تضربو شي حسابات ولا شي حاجه. اي اف 3 إتيكال 2 فوا موان 3 إتيكال موان 6. لاحظ معايا جيدا. عندي هنا ها هي الصورة ديال 3. شكون هي 6. صافي هي ناقص 6. عندي هنا ناقص 3 عوضتها، هي عوضت هنا ناقص 3 ولات لي اف دو ناقص 3. هنا جوج حطيت في بلاصة اكس فين ما كانت اكس نعوضها بناقص 3. جوج ضربناها في ناقص 3 هي ناقص 6. ها هي. تفهم مزيان؟ مزيان. دابا هادي دزنا معاها. كذلك مشينا للصورة. دابا هادو كيما قلتلك شي هادو غير صور عطاونا 5 ناقص 3 4. بلا ما تبقاوش تحمقوا راسكم تسوقوا، راه هادو غير صور عطاوهم لنا من عندهم. راه ممكن انت تاخد ارقام من عندك، تاخد هنا 1 وهنا 2 وهنا 3 وتجي تحسب ويعطيوك الصور وتحطهم وما كاينش مشكل. فاهم؟ هنا لو نومبر كي بور ايماج 8. يعني بغينا الصورة ديال هذا من اجل تكون عندنا الصورة ديال 8. ها هي. شوف باغ اف اي اكس إتيكال 8 قسمناها على 2 عطاتني 4. هنا عطاونا 8 قسمناها على 2 عطاتنا 4.
تقول لي منين جبنا الجوج، هاد الجوج هادي منين جبنا الجوج، خديناها منا. علاش؟ لأنه الجميع اللي في الطابلو حنا راه قلنا دالة خطية، دالة خطية تيكون عندهم إلا شدينا أي عدد من الطابلو قسمناه يساوي لنا بحال هذا. شدو 10 قسمو على 5 عطاتهم جوج، شدو 6 قسمو على 3 عطاتهم جوج. إذا نستنتجو بأن إلا بغينا حنا الصورة ديال 8 نشدو 8 نقسموها على جوج تعطينا 4. صافي مزيان، يعني الصورة ديال هادي هي 4. On peut ce résultat dans ce tableau proportionnel exemple. المهم هادشي تيبقى يعني إما تكون عندي إف ولا تكون عندي جي بجوج بيهم مكاينش مشكل. صافي هنا راه هنا ما دارو والو حتى الآن ما دارو والو، راه غي إما دير إف ولا جي بحال بجوج تيتسماو فونكسيون. لاحظ معايا مزيان، أنا نمشي معاكم للأهم. هادو راه تيبقاو كيما شرحتلك ريبريزونطاسيون غرافيك دان فونكسيون لينيير. لاحظتو دابا كاينه فرق ما بين التمثال اللي درناه في هذاك المعلم اللي درناه في فونكسيون افان، يعني ما تدوش من الزيرو. لاحظتو درناه من هنا، داز من هنايا، يعني دائما يكون من هنا من الفوق من الجوج هنا وغادي يدوز، اولا من الواحد. المهم عمرو ما يدوز من الزيرو. لاحظ معايا هنا عطينا اف الى فونكسيون لينيير، عطاتني اف دو جوج اكس، هادي خديناها كدالة ياك. كالكيلي، هنا عطاونا نكالكيليو ليماج ديال زيرو، الصورة ديال زيرو والصورة ديال واحد والصورة ديال جوج والصورة ديال ثلاثة والصورة ديال ناقص واحد وناقص جوج. Regardez ici f دو زيرو إتيكال ا دو فوا زيرو، عطاتنا زيرو عودناها لحقاش تلاحظ معايا احنا خدينا هنا هادي الدالة بقينا خدامين بيها. هاد الدالة تتعطى لنا، ما تفكروش بزاف انكم يقول لكم راه هو تيعطيك اف دو اكس إتيكال 3 اكس اولا 2 اكس بحال هكا يعطيها لك في التمرين. مزيان. لو بوان زيرو اف زيرو يعني احداثيات ديال هاد النقطة هادي. خدينا هاد اف دو زيرو هي إيكغيك، وخدينا الزيرو هاديك الصورة تكون عندنا هي إكس، هنا إكس و إيكغيك حطينا زيرو اف دو. لوريجين دي غوبير يعني الأصل المعلم، من الأصل المعلم هي هادي. هنا عندي زيرو زيرو أو هانتوما عارفين المعلم راه المهم نتوما جديد عليكم هادشي. أو إكس إيكغيك أو إكس إيكغيك تيكون إحداثية المعلم تيكون على هاد الشكل هذا. اسمح لي، المعلم تيكون على هاد الشكل هذا أو إكس إيكغيك، تيكون بحال هكا أو إكس إيكغيك حتى أو إكس إيكغيك. يعني هنا إكس وهنا إيكغيك وهنا أو. صافي المعلم تيكون على هاد الشكل هذا، عندك كيما قلتلك إكس إيكغيك أو، و تتكون أو إكس إيكغيك. هاهي إكس خدينا بدينا بأو هي الأولى أو إكس إيكغيك. المعلم تيكون بحال ما هاد الشكل هذا. هو دابا هنا الأصل ديال تيدوز دائما من الأصل. صافي هانتوما لاحظوا معايا هنا مزيان، هانتوما دائما تيدوز ليا من الأصل الزيرو. ملي تجي تحسب دائما غتلقى من الأصل الزيرو. حسبنا هاد الصور كامل، وريتكم الطريقة كيفاش. الصورة ديال واحد جوج راه عطاونا في الدالة، واحد عوضنا بإكس حيت هنا كان عندي إكس. إلا عوضت هنا بواحد الصورة اللي عطاوني حتى هنا خصني نعوض بواحد حيت عندي إكس إيكال جوج. وجينا خدينا الصورة ديال واحد ها هي في إكس حيت هما عطاوني كيما قلتلك إكس مع من. خدينا الصورة كيما قلتلك هنا عندي إيكغيك وهنا إكس. ها إكس فين هو؟ شنو خرج ليا هنا؟ الصورة ديال واحد خرج لي جوج. صافي خرج ليا جوج. هنا خدينا هاديك راه دازت، إلا خدينا جاتنا جوج هنا. صافي جوج تجينا. الوغ المهم الصور كاملين مفهومين. هنا كيما قلت لكم هذا تيجوز، هادو هما ليسونسيال، خصكم تعرفوا هاد الحوايج تيجوز من الأصل ديال الزيرو. صافي هنا دون لو غوبير سي كونتر
بلاصي لي بوان، يعني قال لك حط هاد النقط عطيناك انا هادو هما اللي حسبنا لقينا واحد اف دو واحد، هانتا مشينا خدينا هاهي واحد تحتها هي هادي واحد اف دو واحد، اف دو واحد عطاتني جوج، شتيها مزيان هاهي جوج، هاهي جوج شتيها، خدينا مشينا مع الجوج اون فاس معاها هي واحد، هاهي جوج هبطنا نيشان واحد، نمشيو لجوج بي، خدينا بي هاهي بي عطاتني جوج اف دو جوج، نمشيو نشوفو اف دو جوج شنو عطاتنا هي ربعة، هاهي شتيها ربعة، وشنو كاين هنا هي جوج، هاهي عطاتني جوج، هنا واحد جوج. ندوزو للسي، هيا النقطة سي، سي شنو عطاتنا تلاتة أو اف دو تخوا، نمشيو اف دو تخوا عطاتنا ستة، هي هادي هي ستة، شتيها نهبطو مع تلاتة نيشان، نمشيو للدي، دي غتجينا ناقص، ناقص دي و او غتجينا ناقص، دونك منمثلوهمش، حيت هاد المعلم هذا هنا دازنا من عفوا ما مثلناهم هنا فهاد هنا، حيت جاونا ناقص، وناقص عندنا لتحت، ها اكس ناقص و ها ايكغيك هابطة، شنو عندي هنا دي، عندي ناقص واحد اف دو ناقص واحد، هيا ناقص واحد، لاحظها مزيان شتيها، هي ديال هذا مع مع اف ديال ناقص واحد، اف ديال ناقص واحد عطاتنا هي ناقص جوج، لاحظ معايا هادي واحد هنايا، زدنا هنا جوج، حيت حنا تنمشيو بالواحد، تنمشيو واحد جوج تلاتة ربعة، كذلك تا هنا تنمشيو بناقص واحد ناقص جوج ناقص تلاتة ناقص ربعة، هنا كذلك تنمشيو بناقص واحد ناقص جوج ناقص تلاتة ناقص ربعة ناقص خمسة اكسيتيرا. نمشيو ل او عندنا ناقص جوج، لاحظ معايا ناقص جوج، اف ديال ناقص جوج شنو عطاتنا هي ناقص ربعة، هاهي هادي ناقص جوج هنا، ناقص جوج مع ناقص ربعة، إلى هنا انتهى، قلنا كونكليزيون، هذاك المهم إلى هنا انتهى الدرس، هادو تيبقاو لي زيكزامبل، انتهى هنا، انتهت غير الفقرة ديال لينيير، أما لي فونكسيون أفاه مازال غنرجعو ليها، هنا الفقرة ديال لينيير، ونتمنى الفيديو ينال إعجابكم، وما تنساوناش بالبارطاج، بارطاجيو الفيديو مع بعضياتكم باش يستافد الجميع، وديروا جيم اي ابوني، بالتوفيق ان شاء الله.